الاولى في العمل ديال التنظيم. سقوا هذا الحضور الكريم. اذا اليوم ان شاء الله عندنا برنامج اللي هو حافل قدامكم، برنامج اللي هو متنوع، غنتعرفوا من خلاله على مؤسسة فاعل الخير اكثر، غنتعرفوا على مجال الاشتغال ديال مؤسسة فاعل الخير، الاعمال التطوعية اللي كتقوم بها مؤسسة فاعل الخير، وايضا انت كمتطوع شنو ممكن دير في مؤسسة فاعل الخير. اذا ان شاء الله قبل بداية البدء غنخليكم مع فريق ديال المجموعات، ولكن قبل بغيت نسولكم نتوما باش نعرفوا من خلالكم نتوما شنو هو العمل التطوعي. تفضلوا. كدير شي حاجة بلا مقابل. كدير شي حاجة بلا مقابل، ما كتستناش شي مقابل مادي، في المقابل انك انت كتطوع باش انك دير ديك الحاجة ولا كتشوف فيها راسك كتطوع فيها. مزيان. سي حلاقاش. مرحبا. نعم. كنتي بغيتي تهضر لي على التطوع. ايه. تفضل. التطوع الاسم ديالو هو تطوع، يعني كتطوع في واحد العمل عن طيب خاطر، يعني بدون شرط ولا حتى شي حاجة، واحد ما كيشرط عليك ديك الحاجة، يعني كديرها عن حب وعن طواعيه، وهادشي كيجعلك انك تعطي في هذا العمل بواحد النتائج اللي هما مزيانين. حلقاش راه من بين الحرفيين كيطوعوا معنا في جميع اعمالنا التطوعية تبارك الله، وبالجهد ديالو وبالوقت ديالو تبارك الله عليه كيتمكن انه يخدم معنا مجموعة من الانشطة. وانت ما تنساوش التوثيق. تبارك الله عليك سي حلقاش. مرحبا. داك الصورة ربما تسيا شهر. أنا وين غسيا؟ ملي بنا صاحبي خلينا. واحد جوج. واحد جوج. طيب يلا كاملين دابا. مازال باقا بلاصتها. ديكالاج لا نعاودوها. ها هي باقا الفوق مازال ما هبطاش. واحد. لا مزيان. جمعية مثلى بمكة في ربى أجياد، لوفد الله قد سارت هدى لقلوبهم ورشاد. هنيئا كل من بذلوا لدين الله ما بخلوا، بكم يتحقق الإنجاز والتقدير والعمل، سباق في مجال الخير والإحسان يكتمل، لهم من ربهم أجر يزيد على الذي فعلوا. يا سلام سلم سليمة. امور غادي على احسن ما يرام. امور مشبوطه غاية في الروعة. شوية انا نقول لك برعاية احلى قاش. بغيت نقول افريكا ولا فيرميا. كتسمع النفاديه. زي راه الصوت الاول فاكر ما كانش الصوت الاول. دابا يلاه كاين الصوت. ياك. تحية للسي احمد عمير وتحية للسي حلقاش. سيدي احتراماتنا. الملتقى ديال الله العظيم لا اختاريتي تما؟ وريني سير سير. أستاذة مرة هنكون محايدة في إطار التصوير. شوية بالنسبة للمعلومة راه مرة هنكون محايد. دابا الطريقة باش كتنسوا ما كاينش تجهيز. راه تقدروا تمشيو وترجعوا، ما تقدروش تمشيو وترجعوا. راه باقي يلاه 30 ثانية، راه عندك 5 دقائق. 5 دقائق هي. بالنسبة للمايونيز كاينه قرعه كل groupe، ال maïs قرعه كل groupe. la moutarde مشترك والعطريه مشتركه. وقت خليه دير الخضره وخلي الطاجين. راه ممكن نحبسو قبل من 3 دقائق. عادي سير سير. مميز مميز. علي حفصه. يا الله. 14 الله فيكم اكثر من عاجو. بسم الله توكل. وصافي، واش هادشي اللي خاص؟ ديروا كسكسو بالله. ديروا كسكسو. باقي لك كسكسو بعدا. يا ولد خاصك الروز الروز. كسكسو بالروز. الفرص الروز. والله الا كليتو كاين كسكسو بالروز. ويلي. ايه. لا قال لك العطريه هي والزيت كتفرق، راه هذوك خداو قرعه الزيت وكلشي خداه. يقدر يتخطف. الطون كاين واحد لواحد ياك، هادو راه الزوج. إيه. نسيت ما باش ديتو غير وحده. وحده اللي كاينه بلاتي واخا. لا دابا فين ضروريه في الشلاضه. دابا الطاجين ماشي ضروريه، بعض المرات كيولي كاع ماشي ضروريه. ما كتجيش زوينه فيها الدجاج. اي خليهم يتحرك لهم ماشي يخسروا. هو صاحبي هذا كيراجل ديال من ديال من هو ديال يا صاحبي هكا. ايوا مساعده ديال المجموعه الاخرى اللي يديروا لنا فوقاش. هاي كاين هذيك. خليه بالحفله. شي واحد نعرفوها انتوما. بالنسبه درنا الطاجين هنايا وعندنا الشوايه ما عرفناش فين نديروها، افتكرت هاد la technique. طيب هيكون مخلط مخلط كل واحد. انا كوليكا والو وينو الطبق ديالنا عباره عن طاجين. والبطاطا هادشي. لا بركه بركه. بركه راه عامره. اش غنديروا بهاد البطاطا؟ هادي كنشوفو شوفوا. يلا ديري لي طبق صافي. هذا دابا كناكلوه دابا، هذا راه كيطيب صافي. هذا هو اللي كذا صح صوراها. قلبوا دابا. طاجين شرب. ديروا لي مازال الخضره الاخرى البطاطا، حيت دابا فيه الدجاج بزاف. اييه هذا خصو غير داك الزبيب ولا البرقوق. لا كاين اوفر مني ليكم ياك. كاين خمسه الناس الاداره كل واحد غيختار واحد ياك. كاين مروان. حنا عامل حنا عامل حنا عامل. كاين انا حنا عامل صافي. بابا بلاتي. كاين مروان استاذ مليكه هربات. كاين حلقاش وايوب. لا حلقاش لاعب. لا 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 انا بغيت نلعب انا هنا. كاين ايوب. اش نختاروا؟ هنا انا الاستاذه مليكه. هذا محمد. لا المصور. لا اشنو هو؟ واش حنا اللي غنختاروهم؟ نختاروا واحد من الاداره. هو ديالنا هو. لا كاين ايوب. انا ايوب ايوب ايوب. يا رجال. انا استاذه مليكه. لا ايوب استاذه مليكه. يا ويلي غندوي عليهم اللعبه. جيبي ماشي مشكل. ما تحشميناش. كان الرامي. لا نقول لك انا la technique لعبي من هاد الجهه، حيت كاين البرد يقدر يعاونك. الا كتلعبي على هادي كتخرج برا، لعبي على هادي والوسطانيه لوحي بلا خاطر هكا. لعبي باش تيلا داها البرد تقدر تبروفيتي بشي وحده. الياس طلع على هذا. غنكتب على هاد الناس ياك. يلا الله يسخر. تفضل مروان. حتى هو كيلعب على ديك القضية ديال ها ما تيدير. ملحت لينا. انا نحيد عليا راسي انا راه صرنا يدي هاد الناس ياك. هاد الناس انا كنلعب. يلا كيفاش كضرني والو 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 والو. ندير لها شوية طباشير. قصيت بوشون الفوق الفوق الفوق. وي خير. لا العكس، والعكس هذا راه كي لا كيامنوا بك. سير ايوب. لا ايوب كان خصني تقصوني دابا. مالك كندوز بلاص. سلا عندك يسير انت بس بان واه هكاك اللي فيها الفوق. voilà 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 voilà. ها هنا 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 ركزي على هاد البلاصة. ها بالفن voilà voilà مالك voilà voilà هكاك مزيان مزيان. هي واش ما خصهاش تلعب في نفس الاخرى؟ ها الفوق. ها مزيان مزيان مزيان. Bravo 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 bravo. تحياتي بصحتكم. هيا شتي صافي بحفو. لا لا علاش؟ دخلت من فوق. الطاجين ديالنا يا سلام، وداروا ليه اليازير، طبق اليازير. شوية مسكينه مثلا ما بغاتش تتحرك. ها؟ اساليب البقاء. انت دندان ولا سليمان؟ اوه الحوت سليمان الازرق. هذه سنو الحوت الابيض. كيف يا البيبي يا زرا واحد سنو واحد لقاش. هذا ها مجموعة الجروب. الخيرات كتسكر صافي يا صاحبي. هذا السكر كاع. لا واش لا عطريه لا هذه هذه صالة يا خصها تتكلم ولا شيء. جنا ما عجبناش هادشي اش كتعرفوا ما كتعرفوا. ايوا جايبين واحد اللجنة كاين يميني ما عمرها ما خيمو. زرما يسير شوية في الجميلة. سقسى المجموعة انه غالبا المجموعة ديالكم. لا حول ولا وقيلا راه عطاوني عرفتي علاش؟ لا وقيلا باش يسدوا عليه باش تخنق باش تقدر طيب. اش دايرين تما الجميلة؟ بسم الله كيرا. سقسي سوليهم في المجموعة عندك. سير لا هذاك راه الكاين اللي درتي انت يا فابور. كنهز السيخ ديال اليديه ونجي كنجري نجري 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 نحط السيخ في بلاصتو ونكمل لهنايا. الاولى نحطها هنا، الثانية نجيبها نحطها هنا، حتى وكذلك الرابعة تنساليو كاملين. ثاني الاخرانية فاهمين ياك؟ ايا دير خير قال لي. عندنا جوج نقط مع خمسة مع خمسة، عندنا 12 نقطة. شحال 11 دقيقة و11. شحال هادي ما نقز. الدراري ركزوا مع هاد الشيء ولعبوا بالخاطر. واش غير على بيت عطيوني كره انا ماركي. هنا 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 هاك هنا. سير هرب سير هرب، حطها في الارض. عندك هنا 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 برا برا، نحن هذاك خرج. عندك القهوة. يلا لا ديال بحال ديال هي هي ما من 16 تيري، حنا مجموعة راه خص ترجع. بداو نتوما ترجع تقول لنا شكون غيتيري، ولكن ما خصكش راه مجموعة اللي خصك تقترح ماشي ولا اش قلتيها؟ ما تخافش. لا راه بداو نتوما يلا بداو. سير بدا بحال هو اللي بيضربها. شكون غيتيري؟ انت؟ انا لا خلي سير بحال اش طرا؟ اجا ابراهيم سير اساحي. انا والله خلي ايوا سير والله لا غيزقلها. واش لا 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 خليه الاولى، خليه سير الاولى لا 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 لا. عرفتي فين هاد سير حلقة سير حلقة. انا بحال حتى انايا بحال نماركي ولا بلاتي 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 حطها فوق الله يرحم الوالدين. ما حطيتيها تعوج تعوج. يلا شيخ يلا شيخ واحد صاحبي. بسم الله. زقله قلتها لك تاني. مازال ميدرو. ها؟ الثانية ديالك، الثانية خلي بوعلي. ما ضربتها. زقوله هذه. فوالا زقوله. صافي. ديالي الله. لا لا خلي انت ثاني تجيك الساعة. الثالثة ديالي. اش من الثالثة مازال لك انا الثالثة. هكا. كيف بربعه؟ هكذا اسمع. صافي الثالثة ديالي. حطها لي في ما عجبك خليه. صافي تما يلاه سير. كاس الله يحميك. الله يحميك. هيا اضرب زيك الدري عندك. صافي خليه. ها انت مصدع الوقت. مروان هاي هاي كليتيني. المهم ديال ال retour راه غيكون السيمانة الجاية. ال retour ديال السيمانة ديال شكون؟ صباح على خرجت الله يرضى. الحكام الليل الحكام الليل. ولي عزيز الزفاطه نديرو la finition تما. finition تما في نفس البلاصة عاوتاني نقول هنا كل واحد وبلاصتو. لا شوف ماشي بالضرورة design هنا دابا عندكم ربع ساعة فيها هادشي كامل فيها déplacement و design. لا دابا راه داكشي راه باين. دابا اش غديروا نتوما؟ كل واحد يهز هاد البلايط حنا نهزو هادشي. الا بغيتو تقادوا la finition ولا حسن قادوها الفوق. اي لا لا دابا لا العكس راه غادي نوضوا غنمشيو للفوق. لا حتى نبغي عبد الرحمن يوزع الفرح. كنتصافح اللوغو لقيتو. عندي شكا بدا يوزعنا. والله بلا تقدح. ما راك ما تجيش من غلط. ها اش بان لك؟ مزيان. شوفي هذا زيدي شوية هذا. نديرو بحال ال réseau يقول واحد ترى. صافي صافي. واه شي دابا كيجي هذاك ناضي. لا لا حيتاش هكذاك مزيان. ناضي. اه هادشي كامل وكاين هنا. السكرانه تيضرب شو النقاده؟ ايوا هادو كينقلوا واش جري عليهم. اش ينقلوا؟ ما عندهم ما ينقلوا. راه اللجنة دازت وشافت، راه اللجنة اللي كتشوف. لا لا ما عندنا. لا فوز باينة فوز. راه عادي، راه ما عندك فين، ما عندك. والله يسامحنا. لا لا خليهم. اجي نقلوا ليك. خليهم زعما ما عارفينش هما اللي. بسم الله. ايش قد الله هيك انا تشكر خير اللي عزك. ها؟ زعما زوين؟ هذا هو الطبق ديال المجموعة ديالنا أيادي الخيال. دابا غادي ناخذ الطاجين ان شاء الله. ها؟ يلا بسم الله. هاك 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 هاك. كريجدر. لا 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 وريجدر. اشكو الى نقيس ومان. لا لا ما معاهمش. لا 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 فين هو داك الكلينيكس ولا شي حاجة؟ فين هو كلينيكس؟ هذوك خبيهم. هذا تبقاش على هكا خاصنا نديرو صورة جماعية. ما عرفتش نهضر مع طاجين درناه 100%. سي المهم المهم l'entrée راه باين. جوج ديال les entrées و dessert. راه عندهم انت normalement سكيب l'entrée. انا ريجي. يا فوز. ودرنا اللبسه اللي كتبان لبسه تطوعية. ما شاء الله. ما قلتوش هذا يفلكسي هذا البنان. على القضية. فين هو؟ سؤال عليك باينة. صار المرافع باينة. لا هذا بارك الله عليكم. صافي بيرا ستيلو يتقادى. صافي بطاقة تقنية. عطيني. عرفتي كيتبين دوري عطوني. لا لا ما عمروهاش ما عمروهاش. انا قصة 200 درهم. انا عارف 100 درهم avance. وقت بينا بين قسم خالص اهو. خالص خالص اليوم. انا الفلوس على يا اكواره بلا حزاره. دابا شنو كيخول ليا دابا وما هذا ماشي شي كيخول ليا. نقدر ندخل بها اي بلاصة كيدخل الجنة خالص. انت راه فرد من فرد من الجماعة، ولكن فرد. من اهداف هذا المشروع التنجيح على التشجيع على الاهتمام بحفظ القرآن الكريم، توفير لباس موحد لإمحضار يعني ذكورا وإناثا، برنامج تعليمي لمواكبة تحفيظ القرآن الكريم، يعني نقدروا نوفروا لهم برنامج باش يستطيعوا يواكبوا الحفظ ديال القرآن الكريم، مذكرة ويكون فيها زعما واحد ال programme اللي غادي يفسر لهم هاد الرحلة هذه ديال حفظ القرآن، وأيضا مسابقات موسمية لتجويد وحفظ القرآن الكريم. موقع المشروع من بعد زعما شحال من المهم الآراء ديال المجموعة ديالي قلنا بلي هذا المشروع ندخلوا فيه الكتاتيب اللي déjà زعما بديتوهم نتوما باش ان شاء الله ومن بعد ان شاء الله نوسعوا، يعني ان شاء الله بحول الله نقدروا من بعد نخدموا على كتاتيب اخرين. مراحل تنفيذ المشروع، كاين اولا زيارة تفقديه، معرفة عدد الذكور والاناث اللي كيقراو في ذاك الكتاب، وضع خطه لتتبع الحفظ عبر طباعه مذكرات توجيهيه، اخذ قياسات البدلات للتلاميذ والتلميذات. الاهداف ديال هذا المشروع هو ادماج اطفال القمر مع المجتمع. يعني الا تلقيتهم راه معزولين بزاف، قليل فين كتلقاهم خارجين، ولا كاع تلقيتهم راه كيخرجوا بالليل. الاهداف ديالو ايضا هو التكوين في عده مجالات، تعزيز الجانب النفسي، حيت كتلقاهم مساكن بزاف، ما كتلقاهم غير في الاسر ديالهم ولا كيمشيو لشي بلاصة اللي مجمعين فيها، يعني ما كتلقاهمش داخل المجتمع. النوع ديال هذا المشروع هو اجتماعي. الموقع ديالو هو اننا نستضفوا هذا النوع ديال الاطفال القمر، حيت قليل فاش كتلقى مراكز ديال الايواء ديالهم في المقر ديالنا. ومراحل التنفيذ ديال المشروع، اول حاجة غنشوفوا عدد الذكور وعدد النساء، ونعرفوا ونستقبلهم في المركز ديالنا، ونعرفوا الاعمار ديالهم. الاعضاء نحن حنا مجموعة غاية الخير، والمهام غنشريو الملابس. مازال ما سالينا، راه باقي كنقطع عقلي. سير. حنا المشروع ديالنا عندنا سميتو المحو الامية. اسم المشروع هو تنمل، يهدف سميتو تنمل هي بالعربية المدرسة. المدرسة هي تنمل بالشلحه، والمدرسة حتى شي عام نبادل نعطي ونعطيني لنؤثر. الاهداف محو الامية، رفع التوعية، تقليص الفوارق الاجتماعية. نوع المشروع المجال التربوي. مواقع المشروع اقليم شتوك عيد باها، دوار اساسي. المراحل تفقد المكان المعني، ترخيص من طرف الجهات المختصة، والاعلان عن المشروع وجمع المساهمات، ورابعا البدء في بناء المشروع. المستفيد منه نساء دوار عيد باها ودوار المجاورة، من هي سميتو الرجال ماشي النساء. الاعضاء المكلفين بالمشروع عندك المؤسسة حماية جماعة شتوك عيد باها، اكاديمية جواد التربية والتكوين. الكلفة التقديريه هذيك هي 35000 درهم. الشركاء جماعة شتوك عيد باها، اكاديمية جواد التربية والتكوين، والشركات الخاصة، المجلس الاقليمي. المغزى من هذا المشروع هو تكوين الشباب اللي كاين في هذيك المنطقة، مثل اي قرية ولا اي جماعة، كنكونوهم على باش يعرفوا يستعملوا التكنولوجيا في الزراعة. حيتاش دابا في العصر ديالنا الحالي ماشي بحال العصور القديمة. العصور القديمة اي واحد كيجي كيزرع اي حاجة وكيتسنى الغلة ديالو، كيتسنى الغلة وكيدير زعما شي حبوب كتقدر تاثر على الارض، على الارض. داكشي علاش بالنسبة للفكرة ديال المشروع قلنا سميت المشروع فريق ايادي الخير. المشروع تاعنا هو مدير المشروع هو انا اشرف سينا مع الفريق تاعي تاع ايادي الخير. اسم المشروع مشروع نادوسي. نادوسي كتدل على القوة باللغة الامازيغية. تادوسي. اهداف المشروع، هذا المشروع كيهدف تقديم تلقيحات مجانية ضد السموم ولسعات العقارب في الاماكن النائية والقرى المعوزه، تقديم ادوية مجانية، توجيه وجمع تبرعات للحالات المرضية اللي نقدروا نتلاقاو في دوك القرى، جمع الاموال ونديروا حملات باش نجمعوا الاموال هذوك اللي جمع التبرعات للناس اللي عنده شي مرضى ولا شي في القرى، ونديروا لهم فحوصات، نجيبوا اطر طبية ونعطوهم نصائح في التوعوية في تحسين التغذية تاعهم. مده المشروع كتدوم اسبوع واحد وكتكون دورية، يعني اسبوع كنمشيو لواحد القرية وكنعاودوا نرجعوا واحد المدة اخرى كنعاودوا نرجعوا اسبوع. نوع المشروع صحي توعوي. الموقع تاع المشروع القرى المعوزه، ولكن اول قرية اول جماعة نستهدفوا هي جماعة انجراد. مراحل تنفيذ المشروع، المرحلة الاولى تحضير للمشروع وجمع تبرعات. المرحلة الثانية تقدير عدد نوع زيارة تفقديه وتقدير عدد ونوع الادوية المحتاجه، داكشي اللي غنحتاجو باش نعاونو دوك القرية. بالنسبة للمجال اللي خديناه حيت كاين بعض المجموعات دخلوا في المشروع ولكن ما قالوش زعما في اين مجال. OK donc. غنذكروا المجال الصحي علاش خدمنا وسمينا المشروع تادوسي. تادوسي يعني هي القوة، حيت كاينه الصحة بوحدها كاينه القوة. وهذا الشيء كامل اللي قال الصديق ديالنا كنشكروه بعدا، وكنشكرو بعدا الجمعية اللي جمعتنا في حنا اللي بغينا نوصلوا ليه في هذا ال projet ديالنا، حيت الصحة شنو هو اللي كيجيب الانسان حتى كيمرض هو التغذية. داكشي علاش بغينا نركزوا بزاف على البرامج التوعوية، نوعيو الناس ديال هاد القرى بهذاك الاكل الصحي. وحتى في المدن، راه مازال الناس كتلقاهم عندهم واحد la base قاري، ولكن مازال كيمشي كياكل دوك الاكلات ديال الزنقة، داك les fast-food، ولكن في الاخر وهو كتلقى زعما عنده niveau كيطيح في هذا الاشكال. الا شفنا اليوم كيفاش باش خدمنا بواحد شي حوايج اللي هما بساط وخرجنا منهم اطباق اللي هما صحيين تقدر تاكلهم وانت مرتاح. يعني هادشي اللي بغينا نوصلوا للناس في هذا ال projet ديالنا من خلال هذا واحد الكرنفال. الا ممكن يتخذ هذا الكرنفال يكون خاوي ويتقاد ال design اللي بغا، يعني ماشي تشري كرنفال مجهز واحد خاوي، لان الثمن اللي قال ماشي ديال الكرنفال ممكن تشري خاوي، ديك الساعة كتقادو بالطريقة اللي بغيتي وكدير فيه جولات، ومن خلال هذه الجولات كتعرف الناس ممكن تقاد فيه اطباق متنقله وكتعطيها للناس كتخدمها لهم باش هما يخدموا على هذا، لان الاطباق الفاخرة راه كتنطلق غير من المكونات بصاص. الا شفتي واحد الطبق فاخر راه الا حليتيه تلقى فيه غير الروج والمطيصه وهادي تجمعوا عطاوك واحد كيعطيك واحد السمية وكيبدل ليه السمية. هادشي اللي بغينا نوصلوا ليه باش نقدروا حنا جميع المشاريع اللي تقالوا خصنا ديما نفكروا واش قابل للتنفيذ. ممكن مشاريع ضامنه نحلموا، ولكن واش قابل للتنفيذ ولا لا؟ هذه هي النقطة اللي بغينا نركزوا عليها، نركزوا واش هادشي قابل تخرجوا كما قالوا اللجنة، قال لك ممكن ياخذوا واحد ال projet يخدموا عليه يخرجوه للوجود. يعني الا كانوا شي اقتراحات تعجيزية هنا ما يمكنش يدار. دائما ركزوا على القضية واش قابل للتنفيذ ولا لا. وشكرا. ما زدت والو، هضرت. اليوم كنهضروا على البطاقة التقنية، حنا عارفين انه كيكونوا مشاريع دابا كل واحد فيكم كيفكر في واحد الطريقة د المشروع، ما غنناقشوش المشاريع بحد ذاتها، ولكن حنا شنو الطريقة وكيفاش كتقاد البطاقة التقنية، يعني المشاريع واش القابلية ديالهم انهم يتنجزوا في ارض الواقع والاكراهات اللي كاينين وداك الشيء، هذا موضوع اخر. يعني حنا كنهضروا على البطاقة التقنية، فهمنا؟ يعني ما غنشوفوش كما قال محمد واش المشروع غير زعما قابل انه يتنجز ولا لا. هضرنا شفنا البطاقة التقنية كل واحد كيفاش présenta، انسجام بين الفريق، حيت حنا الهدف من هذا الشيء كامل اليوم هو اننا نتلاقاو مع بعضياتنا، نعرفوكم تعرفونا، الناس اللي كانوا هنا، المهم نتعرفوا مع بعضياتنا اكثر وما يبقاش داك الحاجز بيناتنا، حيت هذا الخير هذا واحد البداية لواحد المشاريع اللي غنخدموا عليها، حيت هادشي كامل اللي درنا دابا اليوم اللي جاي هو الخدمة ديال بصح. اما اليوم غير تلاقينا ضحكنا دوزنا وقيته زوينة الى اخره. نتمنى تكونوا استمتعتوا معنا خلال اطوار هذا البرنامج هذا اللي حضرت لكم المؤسسة، ونتمنى تكونوا عجبوكم جميع فقرات البرنامج اللي كنتوا فيه وتكونوا تفاعلتوا بطريقة ديال زوينة. جاء الان لحظة الحسم كيفاش كلكم رابحين، لانه علاش المهم المشاركة المسابقة ديال الالعاب، كاين اللي فريق غا في مسابقة الالعاب عادي راه بدا نمشي مستشفى ياك صافي سيريو الماكلة واحد كانت تميز الحاجة ديالو. المركز الخامس كان نصيب فريق الايادي الساخيه ولا الساخيه؟ انتوما اللي بغيتو باغينا فينا المركز اشرار، هذوك اشرار حنا 10 كيلو برا. المركز الرابع المركز الرابع كان نصيب فريق نقط شحال؟ برصيد 63 نقطة. شكون قال؟ فريق انتوما غايد. شوف زيد يلاه كمل دابا. لا. ما بغيتيش الرابع الخامس. سير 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 يلا يلا. المركز الثالث براسيل. شوف باش نكون واضحين، عندك بعدا في المركز الاول الثاني والثالث، وبالاخص الثالث والثاني كانوا متقاربين بزاف لدرجة ان je pense que واش الفريق الثاني والثالث فرق ما بيناتهم غير الفاصلة 0.25 0.25 الفاصلة ما بين المركز الثاني والثالث، فالمركز الثالث كان النصيب الثالث رصيد ديال النقاط. 70.25. اذا المركز الثالث كان النصيب ايادي الخير. ايادي الخير. ولكن اللي حافظ على النسق ديالو التصاعدي خلال المسابقة اللي تاق في راسو وامن بالحظوظ ديالو وبقى في ال courage ديالو. احمد بغينا نمشيو. هو الفريق اللي حصل على 72.2. والفريق الثاني الثاني ثاني رقم 70.5. 70.5 يعني 70 ونص. كان الفرق ديال جوج النقاط، يعني كون جاب الله 72.2 ياك. 72.2. هما الفريق الاول هادوك. معنا هذا اليوم هو فريق رواد العطاء. انا كاع ما شفت. اش كدير تما؟ ملكه ملكه. شوف عليكم ملكة حيدها واحد عندكم انا. عفاكم. اسمعي اسمعي اسمعي. باقي الجوائز باقي الجوائز. الجائزة المهم هذا الخير راه غير رمزي، داكشي علاش كلكم رابحين ياك، حنايا كنضحكوا عليا والهدف من النشاط هذا كده هو. ما كاينش ولا تسمع. سقنا على الفريق المتوج. فاش تساليو على فكرة هما اللي حصلوا على اعلى تقييم في الطياب. نظرا لان عند الفريق اخر كان عنده design زوين ولكن حضر ال plupart من الدار. انا بك ودزتي حلقة. ولا كامل. كنت رائعا كعادتك. في اللحظات كيفاش داز اليوم مزيان. شوف هو كيظهر عندنا بعض القليل من التعب، ولكن الحمد لله قدرنا نتغلبوا على هذا الامر هذا وداز النشاط في ابهى الحلل ديالو. كان الفقرات منظمة والنهار راه وفى بالوعود ديالو بحكم اننا قادينا programme ومشينا عليه. يعني الهدف ديال هذا وفى بالوعود ديالو. وفي حلقة المجموعة ديالو je pense que جات هي ثالثة، ولكن كانوا احسن وحدين، في التحديات لانهم براسيل 13 نقطة في التحدي مقابل الفريق الاخر كان عندهم 6 6 6 في التحديات. تحياتي سيدي كنشكرك. مرحبا. الله يعاونكم. هو يوسف اش كتقول في هادشي اخويا يوسف؟ الصراحة دوزنا نهار كبير زوين تبارك الله. صافي سي الله. خويا بوكرو اش كتقول في هادشي؟ قلتي الحلاوة. زيد اللقطة اش كتقول في هادشي؟ زيد اللقطة يوسف. فاش؟ عطيني شي سؤال مباشر. مباشر. ما رايك في هذا اليوم؟ تحياتي. ما رايك في هذا اليوم؟ المهم هذا la fin ديال la journée ديال اليوم الحد مع مجموعة مؤسسة فاعل خير. جينا اليوم مع مجموعة ديال المتطوعين والمنخرطين ديال الجمعية، درنا واحد النشاط هنايا عبارة على مسابقة، ومسابقه في الطبخ ومسابقه في الالعاب الجماعية. ان شاء الله داز كلشي بخير وعلى خير، والفائز راه خدا الجائزة ديالو. وهادشي اللي كان. شنو الجائزة؟ الفائز خدا واحد الهدية رمزية، ولكن الهدية القيمة وانه ربح بطاقة. ممكن يتبرع بها لواحد من عائلته ولا واحد من المهم سواء توفى ولا ما توفاش، تقدر تكتبها وكتبقى لي صدقه جارية في مشروع تيسي اللي القائد ديالو هو السي سعيد الرامي اللي كنبعثوا له تحية للسي سعيد، تحية للعائلة ميمونة. الشباب صوره جماعية قبل ما نمشيو. غادي كتبداو شكون الكره يا اللي تجمعوا، خصنا تجمعوا شوية، واحد l'équipe يجيو هنايا، راه ما يقدرش يشدكم كاملكم. نديرو هكا واحد الجلسة هكا هكا تربع.